مساء الخير. برنامجنا صار معروف إنه بيعمل مقالب بالفنانين من العيار الثقيلة، واليوم رح نستفز فنانة جدا محبوبة ونتغالظ عليها شوي، والهدف من كل هالشي هو زرع الابتسامة على وجوهكم. بس طبعا نحن ما رح نقلل من احترامها، ورح نشوف كيف روحها الحلوة رح تتعامل مع المزح الثقيل. فنانتنا لليوم هي الفنانة إيمان عبد العزيز. رافقوني لنشوف. انت لمدام ايمان بس وقفي لها هي خلصنا. انت عم توقف لي هون. شو بده الاستاذ عصام فورا عنا؟ هلا يلا الله يرضى عليك ابو مفلح، يلا يلا بسم الله شباب. شرفتينا مدام ايمان. شكرا، بنكبر فيكي نحن، شكرا لوجودك. الله يخليك. شو في اذا بدك شيء؟ لا يسلموا يسلموا حبيبتي. يلا تفضلي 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 make up. هلا كل واحد منا في بشخصيته شوية عصبية. تمام. وانا دريت انه شركة تيك توك عملت هذا المنتج وخصوصي للي عندهم شوية عصبية. حلو هذا الكلام مدام، يلا بس السماء لنا 5 نحن، هذا الكلام بده يصير على الإيد. يلا بسم الله، رجع لعند المنتج. شكرا لك. اهلين. المنتج اسمه تيك توك مشان ما نخربط باسمه. يلا بسم الله، 5 4، دائما الكلام مع الاستاذ عصام، انت عم تعلمي لي له لانه. يلا 5 4 3 2. هلا كل واحد منا في عنده بشخصيته شوية عصبية. وفي شركة مدام سحبنا اول شيء سحبنا المادة قبل ما، يعني سحبنا المنتج قبل ما يجي الوقت. بعد كلمة شفت على قريت على الفيسبوك منتج اسمه تيك توك. الشيء الثاني جاي عم هيك رش رش عم ترشيها. لحظة برافو. هلا انت اول مرة ما عديته، قطعتني لانه ما عديته. اسف، هلا عدينا، حقك على راسي. اسف، يلا اسف. يلا تفضلي ست الكل. ما عندنا شيء مدام، عيد 12 يلا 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 12 مرة بنعيد. يلا عدوا. يلا بسم الله، 5 4 3 2. مثل ما بتعرف كل واحد منا في بشخصيته شوية عصبية، وفي شركة أنا دريت إنها عملت منتج. stop مدام، منين دريتي؟ هي مو أنا دريت يا مدام، هي يا بتمشي المنتج يا فيسبوك. اسف استاذ تفضل. كل واحد فينا بشخصيته في عصبية، أنت قريتي امبارح على الفيسبوك. لك هو قال لي مشان على الفيسبوك، لا تقولي على الفيسبوك، شو بدي اقول له منين دريت ابن الجيران؟ أنا عم اقول لك على الفيسبوك، قريتي على الفيسبوك إنه في منتج جديد نازل لتهدئة الأعصاب اسمه كتكوت، هي هي قصة مين هاد؟ كتكوت. خير إن شاء الله. أنت عم تشرحي له لتقنعيه فيه مشان هذا هو مغزى الإعلان. okay أستاذ عصام نحن آسفين. تكتوك. يلا تفضلي مدام. عدوا. يلا 5، اعطينا 5 من عندك أستاذ ماهر. الله يمضي هالنهار على خير. كم مرة صاروا الإعادة؟ ما بيأثر مدام، خلينا ناخذ هذا ال take وبعدين بنحكي. 5 okay 4 خربطوا مدام فينا عصبيته شخصيته تكتوك. يلا 5 4 3 2. كل واحد منا في بشخصيته شوية عصبية، وأنا دريت على الفيسبوك وقريت إنه هذا المنتج ساوته شركة تيك توك. تمام؟ مدام يا مدام الجملة طالعة هيك شو، خليكي مثل ما انت، بس هيك شوي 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 مثل ما انت مثل ما انت، خليكي هون لك، طلعي خليكي معي مدام، طلعي فيني. مو قلت لي إله؟ طيب طلعي فيني بس. خلص شوفي مدام خدي عبرة. كل واحد فينا بقلبه في عصبية جواته، خلينا نحس فيها شوي جملة. وامبارح انا قاعد على الفيسبوك قريت عن منتج جديد منزلينه اسمه تيك توك، وهذا المنتج لتهدئة الاعصاب، يعني خلينا نحس فيها الجملة مدام. هيك دخيل قلبك. شو شو عيد عيد دخيل لك دخيل دخيل قلبك، اخراج التمثيل هيك ما في داعي للتمجيء. شو عيد يا كل واحد فينا بداخله في عصبية. وانت امبارح قاعدة عم تقري على الفيسبوك عم طلع لك هذا المنتج مخترعينه شركة تيك توك. يقبر من اللي خلقك. تفضلي هي هي هذا ولتهدئة الأعصاب، نحن بدنا نfocus على إنه هو لتهدئة الأعصاب. يلا وما في داعي تعصبي مدام تتوتري وتقولي 10 مرة بنعيد ولا 5 مرة، لأنه المشكلة من عندك. تفضل أستاذ. يلا يلا ست الكل، بسم الله. 5 2. كل واحد منا بتعرف ست عصام إنه في عنده شوية عصبية. stop مدام، مو هيك. شو بتعرف لك عصام؟ شو ولاد جيران؟ نحن شو بدنا يعرف ولا ما يعرف؟ لك شو ما بدك يعرف، خلص عم قلة باسمه، شو المشكلة يعني؟ ما في مشكلة، في مشكلة، في مشكلة. مين قال لك ما في مشكلة؟ لا في شغلة، معلش استاذ، ضغط بيروحوا مصاريع على الارض. بقدر احكي انا من عندي؟ لا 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 يا مدام، بس هذا الحديث دراما، نحن هون هات الدراما مدام، هون نحن عاملين اعلام. الله يوفقك يعني، الله يوفقك. عد يلا عد. 5 يلا 5، اخر كم مرة بنعيد مثل الباقي، مثل الباقي. يلا يلا 5 4 3 2. نحن. نحن كل واحد في منه بشخصيته، في عنده بشخصيته، عفوا عيد. يلا يلا معك. موبايلي بسرعة، موبايلي موبايلي. يلا. موبايلي موبايلي. بدك من موبايلك؟ يلا يلا يلا. موبايلي موبايلي، صار لك عم تعيدينا 500 مرة، فرقي على موبايلي. الموبايل ثاني على الشحن. اكيد اكيد. يلا تفضل. عمرك استاذ. هلا وقت موبايلك؟ تفضلي مدام، هلا عيطينا ثلاث اربع. يعني ما تاخذني انت، شوفي مين فكر حالك معك قاعد معك يعني. انا ولا حدا، بس انا ناطرك مدام كنجمه قديره تخلصي لفوت بجملي. من طرف المنتج. طرف المنتج؟ يلا. نعم. يلا يلا. انا ناطرك تخلصي لفوت بجملي. هي كلها كلمة. ايوه. يلا. شو بيقرب كل منتج؟ لا تاخذنا. يلا يلا بلشوا عدوا. كل واحد فينا بشخصيته، تكتوك فيسبوك. يلا يلا، بعد الفيسبوك بنحمل المونتاج. بدنا نخلص لانه انا بكره سفرتي على بيروت لا تاخذنا. واهلي ولولو ناطرين. يلا تفضل. بسم الله مدام. 5 4 3 2. هلا كل واحد منا في بشخصيته شوية عصبية بداخله يعني، وشركة تيك توك اخترعت هذا. stop مدام. مدام ظهري مثل قوس الربابة. تصرف استاذ ماهر. مدام انت ليك ترى اذا طلع خلقي انا ما بتعرفوني. ها هي عم فهمك. ايوه انا طولي بالك، لا تطلعي وحش. يلا مدام طولي بالك، طولي بالك. وحوش وحش. إيه صلي على النبي. معناتها انت نجمة قديرة على راسي، نجمة قديرة على راسي. انا بدي اسافر على بيروت. ايه ايه فهمنا فهمنا فهمنا. الغلط من عندك، يوم يكون الغلط من عندك مدام بدك الغلط من عندك. يوم لا لا بتحملك مرة مرتين وثلاث، بس اكثر لا. انا بدي اتصل من جملك واحمل حالي وامشي، بدي ودع اهلي. يلا سمعنا. يلا اسفين استاذ عصام على اللي صار. لولو لولو لحقيني لولو لولو بسرعة استاذ عصام. لولو لولو. لا لا تواخذنا دخينا. ساوي له ال make up، ركزي له اياه. وترتني وترتني كثير كثير كثير، عم تساوي 30 40 عمل. هاتوا لها فنجان قهوة. فعم تنسى عم تنسى عم تنسى بطريقة تخوف. ومساج. 50 قول. فعم يتخربط عليها الامور. يلا شكرا make up، تفضلي اذا بتريدي. make up تفضلي اذا بتريدي. يلا شكرا لك استاذة. نشفي للمدام. ايه روقي روقي روقي. يلا شكرا شكرا. يا عمري. لا عم تعصب علينا المدام. يلا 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 عد استاذ ماهر، عد. النجمة ايمان كانه نحن اللي عم نخربط. تفضل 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 تفضل. يلا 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 بسم الله. شوف كم خمسة لسه بدنا نعد. بسم الله. كثير. ما عندنا شيء قاعدين. يلا بسم الله. ايه ايه. يلا. 5 4 3 2. هلا كل واحد منا فيه بشخصيته او بداخله شوية عصبية. stop مدام، مدام كل واحد فينا اذا بتريد مو بدها تشرح مشهد. لو سمحت استاذ ماهر تقبرني، ما عم نشتغل دراما، دراما ما عم نشتغل. هذا مو دراما، نحن هذا مو دراما. اعلان اعلان. انا لو دراما ما بيجي. كل واحد بشخصيته، كل واحد ايه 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 في واحد بشخصيته. انت بدك تعلمني؟ لا ما بعرف. ليش شو عمرك لتعلمني لتاخذني يعني؟ معلش. ما دخل إيه عمري يا مدام، ما دخل عمري. استاذ ماهر لو سمحت انا اخر مرة، اخر مرة بعيد. ايه اخر مرة ويفضل احسن. يلا يلا تفضل. يلا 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 لا تاخذنا استاذ عصام، نحن كثير ولا يهمك استاذ، ما يوصل شيء. علقين انا بالخير استاذ. يلا على راحتك. افتين هيك كرسيك. نشوف اخر حلقة. افتين علقين مدام. لا ما بدي علقين. يلا اخر مرة مدام ايمان اذا بدي. استاذ عصام اسفين على اللي صار. 3 2. هلا نحن كل واحد في منا بشخصيته شوية عصبية، يعني نحن ما بدنا نشرح، ما بدنا نشرح مدام هو اعلان، شرح ما بدنا نشرح. ابو مفلح تصرف تصرف تصرف. مدام نحن ما بدنا نشرح، مو دراما، مو شرح. هلا مو دراما لل توترت انت يعني؟ شو توترت؟ ليش هي الجملة نفسها عم أعيدها؟ شو بدكم صرتوا معيدين ومفيتيني مليون مرة؟ ايه شو بدي اقول لك يعني؟ ما فهمت انا. لكن شو؟ برجع بقول لك ليش هون قاعد قدام منك كومبارس؟ لا لا حاشاكي، ما في داعي نطلع الوحش. ايه خلص يلا هيك الوحش الوحش مثل العالم الوحش الصغير اللي جواتنا ما في داعي نطلع. وحش؟ ما في داعي. عدلنا مشان الله، والله انت اذا حاسبني وحش انت شو؟ عم يدلك لك؟ يلا 5، اعطونا 5. استاذ عصام الملاحظة ولا ان شاء الله ما عاد يصير. خلص مرة واحدة، كل واحد فينا عنده بشخصيته عصبية، مو يعني المشاهد مو غبي. المشاهد عيد الجملة واذا عيدتوني يا ويلكم. طبعا انا نفس الكلمة. ايه انا انا كل واحد منا بشخصيته في ضراب السخن عصبية. تمام. ايه تمام بس والشركة اخترعت هذا الضراب السخن. ايه بعدين قريت انت عرفتي هذا المنتج. المشكلة من عندنا على اساس لحتى معصبة هلا. يلا اساس انا اللي اخر. لا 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 انتوا عم تعرسوا معي. انا اخر نص مرة بعيد وبعدين خالص. ايه ظهرك احسن لك. احسن لك عم اقول لك، عم اقول لك احسن لك، مو على كيفك، عم اقول لك انزال احسن لك. ايوه شو هالقلة الادب؟ يلا يلا عد عد. يلا اسفين استاذ عصام. لا ولا يهمك، ما عندنا شيء. يلا تفضلي مدام، كل واحد. يلا يلا خمسة صوت شباب عم نصور. 5 4 3 2. كل واحد منا بشخصيته في شوية عصبية. سم سم عم يطلع من وشك مدام، راح احساس. لك اختك على اخت العصبية. لحظة شو بك؟ لا بدي رفع لك مقلب، لك مقلب، والله مقلب، مقلب اللي عم بيصير، مقلب مقلب يا ست الكل. جرحت ايدك، صار شيء، صار لك شيء. مقلب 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 الشباب. شو هالمقلب؟